إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. اهلا وسهلا، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جمعة مباركة وعشر مبروكة ورمضان كريم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم مع كسكسو، نتمنى يعجبكم تعجبكم الطريقة ديالي. نتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يعجبكم وما نطولش عليكم. ندوز المكونات اللي غنحتاج ليها. عندي هنايا اللحم، عندي بصلة كبيرة مشلضة، عندي العطرية، عندي الكركم أو الخرقوم، عندي الإبزار والسكينجبير والملح. وعندي هنايا الخضرة، أنا غندير فيه عندي قبطة ديال القزبر والمعدنوس، عندي المكور، عندي اللفت الصفر والابيض، وعندي القرعة حمراء، قرعة خضراء، وخيزو. ممكن ديروا فيه الخضرة اللي عندكم، اي خضرة. كسكسو كيجي زوين، كيبغي الخضرة بزاف. عندي معلقه ديال السمن كبيرة. غناخذ اللحم هو الاول، غنديرو مع العطريه، غنديرو يتشحر مزيان. دابا غنزيد عليه الزيت هنايا، صافي. غنزيد الاقامة كاملة. غنزيد البصله حتى هي، صافي. وكنديرو يتشحر على نار مهيله، كنخلي اللحيمه تشحر مزيان على ما يتشربوا لي ديك العطريه. نتمنى يعجبكم الفيديو وتعجبكم الطريقة ديالي في تحضير كسكسو وتقبلوا عليا. صافي، بعد ما تشحر ليا اللحيمات مع العطريه والبصله، سديت عليهم واحد شوية حتى طاب. دابا رويت، غندير الخضرة، غندير اللفت، خيزو، القرعة. ندير الخضرة تقريبا كاملة الا القرعة الحمراء ما غنديرهاش مع الخضرة في الاول. نتمنى البنات تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، الله يجازيكم بخير. ودابا من غنرمي الخضرة كاملة، غنسد على الطيب من الفوق. كندير القبيطه ديال المعدنوس، وزدت 3 مطيشات كبار محكوكين، نسيت ما صورتهمش معكم في الاول. وهنايا عندي السميده، الكمية كتبقى على حسب افراد العائلة. انا هنا تقريبا درت كيلو. صافي، كندير في معلقه ديال الزيت، صافي. كنبدا نكسكس فيه بالماء. نتمنى الطريقة ديالي في تحضير كسكسو تعجبكم ويعجبكم الفيديو ديال اليوم وتقبلوا عليا. ما تنساونش البنات بالتعاليق الزوينة ديالكم، ولا لا يخطيكم عليا. الله يسهل عليكم في هاد العواشر. صافي، كنبقى نبسبس فيها هكا، نحاول ما نخليش فيه دوك الكويرات اللي كيتجمعوا ليا. كنحاول نشربو مزيان بالماء في الاول. وعاد كنرميه في الكسكاس. ما تخافوش من هاد الطريقة البنات، ما كيتعجن ما والو، كيجي زوين. تقريبا هاد كيلو ديال السميده تبارك الله راه خرجت ليا قصريه. الكويرات اللي كيتجمعوا ليا كنحاول نحلهم كاملين باش ما يجوش معجنين ليا في كسكسو. صافي، دابا كنرمي الكسكسو ديالي. التفويره الاولى هي هذه. وهنا كيف ما كتشوفوا ها هو كيطيب، طلعت فيه التفويره الاولى. صافي دابا غنعاودها. وهذه البنات التفويره الثانية هنايا كنزيد شوية ديال الملح. كنبدا نرش بشوية بشوية بالماء على هاد الطريقة هكا، كنسقيه مزيان. لاول مرة كيزور القناة ديالي ما ينساش دير اشتراك، abonner، تفعيل زر الجرس، وشارك الفيديو اللي عجبو مع اهل الاصدقاء ديالو. كنشربو مزيان بالماء في التفويره الثانية. كيف ما كتشوفوا تبارك الله الكمية اللي عطاني في التفويره الثانية. حتى هنا كسكسو في هذا رمضان، قلت علاش ما نديروش، نديرو الفطور، ندير فطور خفيف ومن بعد غنحط هاد القصيري ديال الكسكسو. من بعد ما شربت مزيان بالماء، دابا غنديرو التفويره الثانية يرجع يطيب. التفويره الثانية كنخليه يطيب على خاطر، واخا طلعت فيه التفويره كنخليه يطيب مزيان. هنايا غنزيد القرعة الحمراء طيب، حيت القرعة الحمراء كتسد طيب بزاف بحال الخضرة الاخرى. غنزيدها هي وغنزيد معلقه ديال السمن وغنسد عليهم يطيبوا، نخلي الكسكسو ديالي يطيب على خاطرو، ونرجع معاكم باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. هنا كما كتشوفوا من بعد ما طاب لي الكسكسو ديالي كنسقي فيه دابا. نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو ديال اليوم وديروا مشاهده كاملة للفيديو ولايك وشي تعليق زوين ومحفز. كنشكركم بزاف. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكسكسو ديالي كما كتشوفوا، جا زوين، جا معلق، مشاهدكم فيه حقكم في الجنة يا ربي. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم ونتمنى يعجبكم. ولا عجبكم ما تنساوش كيف ما كنقول لكم دائما تشاركوا مع الاهل الاصدقاء ديالكم، تخلوني شي لايك وتعليق محفز. كنشكركم بزاف، لا يخطيكم عليا. الله يسهل عليكم في هاد العواشر، الله يفرحكم، واللي مريض يا ربي الله يشافيه، واللي عنده شي امنية يا ربي تحقق ليه في اقرب وقت. الله يفرحكم كاملين. حتى لهنا البنات كيكون الفيديو ديالي سالا، خليت لكم هنا وراحة البال، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة. والسلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.